Donc عسلامة الناس الكل، باش نحاولوا نحكيو شوية على ال révision تاع ال contrôle vite fait. كيفاش révision؟ إذا كان فما شكون مازال مش مقرر les matières اللي باش يعاودهم، باش نحكيو شنو ينجم يعاود، شنو ينجم يعاودش selon les notes اللي جابهم، و juste quelques astuces. باهي، نبداو أول حاجة كيفاش نريفز ال contrôle قبل ما نتعداو شنو نعاودو وشنو ما نعاودوش. اول حكايه، c'est sûr، معناها الناس كل حكاية والا ال majorité تعاود au moins matière principale، maths، physique، éco، اللي هو المهم au moins فما matière principale تعاود لل majorité. بالنسبة surtout للعباد اللي طايحة ب7 و8، نتصور فما matière principale تتعاود. donc كيفاش ريفز في وقت قصير؟ اهم حاجة لازم نعرفها اللي في ال contrôle ما لازمناش نركزوا على الحاجات الصعيبة ولا الحاجات اللي ماهيش كلاسيك. ما فماش وقت برشا، donc الناس الكل لازم نريفزوا الحاجات اللي ديما تتعاود، الحاجات اللي ما فيهاش برشا بلادة معناها في les questions، على خاطر انت juste الحاجات اللي ديما تجي وب les questions classiques تنجم تجيب note محترمة، اكيد خير من note ال principale surtout. donc نحاولوا نختاروا des exercices يتعاودوا، نحاولوا ما نخدموش des séries صعاب، نحاولوا اذا كان لقينا question صعيبة ما نقعدوش ساعة واحنا نخمموا فيها، نشوفوا حتى ال correction بالفيسع، مش مشكل، المهم نتمكنوا. والا اذا كان نخدموا des exercices، نخدموا les exercices اللي كلاسيك، معناها ما همش exercices نتاع واحد يخدم باش يجيب 20، خاطر انت في الاخر في ال contrôle تجيب 14 c'est très bien، تجيب 13 c'est bien، تجيب 15 c'est bien، تجيب 16 c'est bien، و c'est déjà devoir ال contrôle هو ما يبعدش على ال principale. وانتم اذا تعاودوا تخدموا juste l'examen تاع ال principale نتاعكم في état عادي، معناها juste ب les questions سهلين اللي ما فيهمش برشا مشاكل واللي التلميذ المتوسط ينجم يخدمهم، تنجموا تجيبوا note محترمة. juste نحاولوا نركزوا، ما نخسروش ال note متاعنا، نحاولوا ما نضيعوش وقت في اي question، على خاطر تنجم تضيع برشا وقت في question صعيبة، donc تضيع الباقي الكل، تولي تخدم بزربة et cetera. بالنسبة نبدا بالباك، بالنسبة لل bac sciences par exemple، بالنسبة للجماعة اللي تعدي sciences، généralement الدروس اللي جاو في ال principale ما يتعاودوش في ال contrôle، mais احنا نقراو كل شيء هيك balayage من فوق لفوق لكل شيء، mais نركزو surtout على الدروس اللي الأكثرية هي اللي تجي، معناها كيما par exemple l'immunité de l'organisme هو susceptible باش يطيح أكثر، génétique ممكن تعاود تجي مرة أخرى هذيك، ممكن génétique humaine، mais par exemple neurophysiologie هي جات في ال principale، صعيب شوية انه تعاود تجي. نقراوها احنا من الفوق الفوق، mais ما نركزوش برشا مع الحاجات اللي جاو في ال principale، على خاطر الأكثرية في ال contrôle ما يعاودوش يطيحوا، mais juste هاكا ما نخليوش ال risque، donc يبدا عندنا idée générale على كل شيء. mais surtout في ال contrôle تجي l'immunité ويجيو الحاجات الاخرى اللي مش كلاسيك برشا. عندنا شو اخر؟ عندنا par exemple في ال maths، ال maths هو هو l'examen principal ولا contrôle، ما تنجمش تطيح حاجة وتخلي حاجه، كل شيء ينجم يجي. donc تحاول تخدم اذا كانش تعاود ال maths des bacs قدم، والا تعمل طلع على سيريات خدمتهم قبل، تعرفهم واضحين وبال correction تاعهم surtout. وكما قلت نجمو نبداو بال exercice الساهل، ما نضيعوش برشا وقت في les questions الصعاب. question صعيبة خلاها، اذا كان كفاك وقت تنجم ترجع لها، sinon مش مشكل. تنجم تكتب القاعدة وكهو تتعدى، اكتب عندك شطر réponse، اكتب شطر réponse، تاخو كل شيء عليه note في ال maths. donc نحاولوا ما نضيعوش نوتنا ونخدموا السهل اللي اي واحد ينجم يخدم، على خاطر في اي examen مهما كان صعيب عندك minimum 8 points، هذوكم الناس الكل تنجم تجيبهم، وبعد التلميذ المتوسط ينجم يجيب اكثر، الاحسن من المتوسط ينجم يجيب اكثر، فما بالك اذا examen سهل، معناها تنجم تجيب احسن برشا. donc نحاولوا ما نضيعوش الفرص، نعرفوا نستغلوا الفرص بالباهي. بالنسبة لل physique، كيف كيف ال physique نحاولوا نركزوا على الحاجات اللي تنجم تجي في ال contrôle، كيما ال piles، كيما les amides بالنسبة لل bac sciences. شنو اخر؟ الحاجات اللي طاح في ال principale ينجموا par contre يجيو برشا في ال contrôle. Mais ال physique كيف كيف، ال physique راهو pratique وراهو question ات تتعاود، ما فيش vraiment برشا تخديم مخ، juste واحد يكون متمكن. وكيف كيف حتى ال vitesse مهمة في ال physique، لازم تزرب شوية، mais تنجم تجي فما حاجات كاسحة، mais impossible يكون l'examen الكل كاسح، surtout انه ال principal جا صعيب، donc supposé ال contrôle يكون ابسط. donc نحاولوا نعملوا طلة على كل شيء ونحاولوا وحدنا بايدنا نخدموا الحاجات اللي ديما تجي، على خاطر c'est sûr فما برشا حاجات تجي معاودة، donc نعرفوا نستغلها ونربحوا بها ال note متاعنا. بالنسبة لل bac maths كيف كيف، في ال maths وفي ال physique. بالنسبة لل bac éco، bon l'éco زادا سنة ما جاتش سهلة برشا، mais على كل اللي متأكدين منه انه في l'économie surtout اكثر من ال gestion، bien sûr برشا جاي من ال gestion اسهل، mais في l'économie فما note ينجم يتجاب juste بواحد قاري cours و. Donc نحاولوا نقراو ال cours بالباهي، ما نشوفوش juste les exercices، على خاطر صحيح les exercices مهمين، mais حتى كي تكون متمكن من cours ك باهي. Donc ابدا ب cours ك، طل عليه، وبعد ابدا اخدم في les exercices. ما تبداش تخدم juste في l'exercice طول طول تحفظ فيه كيما هو، على خاطر تنجم تضيع برشا حاجات. Mais كي تقرا cours ك وتكون فاهم cours ك، مش حتى لازم تقعد فيه برشا، المهم تقراه، تاخذ عليه فكره، وبعد تتعدى les exercices، تكون الحكاية اوضح برشا. شو اخر؟ عندنا اللغات. اللغات نتصور نحكي عليهم في les exemples، surtout نعطي des exemples نتاع des notes ونقولوا في كل cas شنو هو les matières اللي تعودهم وشنو les matières اللي تنجم تعاودهمش. نبداو بال exemple الاولاني. ما حطيتش اسامي les matières principales على خاطر كل باك وكيفاش، mais هاكا حطيت trois matières principales و bien sûr l'arabe، ال français و l'anglais، اللي هما هذوما الحاجات اللي تعاود في ال bac. Donc نفرضوا واحد فيكم جايب في les matières principales 5، 10 و2.5، وهذوكم les notes نتاع les matières secondaires اللي هما اللغات. في الحالة هذه شنو يعاود وشنو ما يعاودش؟ أكيد 2.5 هذيك تتعاود، سواء هو باهي في ال matière سواء هو خايب في ال matière هذيك، 2.5 يعاودها يعاودها. أي حاجة أقل من 4 لازمها تتعاود، ما فيهاش كلام معناها الحكاية. وما لا تقولي لا score لا حتى شيء، على خاطر جايب 2.5، معناها قداش تتوخر باش تطيح لك في score ك؟ ما زايد. Donc ماك خاطر حتى شيء كيش تعاود، بالعكس عندك chance باش تحسن بالباهي. كل ما ال note اقل كل ما عندك chance اكثر باش تحسن المعدل نتاعك. Donc في ال cas هذه تعاود ال matière 3 وتعاود ال matière الاولى de préférence. بالنسبة للغات français و anglais ما نمسوهمش، حاجة فوق ال 15 زايد باش نعاودها. L'arabe نجم نعاودها، bien sûr l'arabe تتعاود، وحتى اذا كان جايب في العربي بالباهي تنجم تعاود العربيه، على خاطر تنجم تجي سهلة برشا. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانيه، على خاطر حتى اذا كان وخرت في ال note نتاعك راهي العربية ما تدخلش في ال score، donc ما تاثرلكش على score ك بقدره ربي. Donc تنجم تعاودها حتى اذا كان note ك محترم شوي. بين تعداو لل cas هذه، واحد في les matières principales ça va، جايب 10، 10، 10 ولا حتى قريب من 10، mais par contre les matières الاخرين فيهم وعليهم. اكيد كما قلنا اللي تحت 4 ولا اللي تحت ال5 ما فيش كلام نعاودوه. بالنسبة les matières اللي بين 8 و 12، اللي هما كيما هكا anglais وعربية، عربية راهي matière عاقلة ما تطيحكش، تنجم تعاودها في كل الحالات باهي ولا خايب، خاطر انت قدمت تربح، وخرت ما تطيحكش في ال score، donc جوك فسفس. بالنسبة ل l'anglais 8، في الحالة هذه au cas par cas، انت مثلا باهي في l'anglais وتجيب الباهي وتفهم et cetera في وسط العام، وما فهمتش علاش جاك note هكا في ال bac، donc تعاود l'anglais على خاطر انت supposé niveau نتاعك احسن من هكا. Mais اذا انت جبت 8 في l'anglais والا في ال français، نحكي على ال note surtout 8 هذيا، جبت 8 في لغة وانت في العادة مستحيل تجيب فوق 2 ولا فوق 3، معناها انت 8 هذيك déjà c'est très bien كي وصلت جبتها. Donc هني اكيد ما نعاودوهاش ال matière هذيا، وزايد باش نعاودها، على خاطر في الاخر راني جبت احسن من المستوى نتاعي، وال chance انه اني نقدم فيها ال matière ضعيف على الاخر، donc مش لازم نعاودها، على خاطر اذا كان نعاودها ونطيح فيها شتولي عندي مشكل بعد كي تنجح ان شاء الله في التوجيه، اللي هي شتطيح لك في ال score نتاعك. به نتعداو ال cas اخرى. هني ما فما حتى شيء واضح، تحس les matières principales، les matières secondaires الكل قراب من بعضهم، كلهم قراب من 10 ومش طايحين برشا، يعني الكل له وله. في الحالة هذه. نختار يا اما نعاود الكل هذه ك، يا اما كما قلت بكري، انت شنو باهي وشنو خايب. انت تعرف ال matière نتاعك اللي جبت فيها 7 تنجم تجيبها خير، والا ال niveau نتاعك هذاك ال maximum، déjà عطيت ال maximum وجبت ال maximum. donc 7 عندك حاجة باهية في ال matière principale هذيك، ما تعاودهاش. عندك 8 كيف كيف، إذا كان أنت مقتنع بها وتعرف روحك ما تجيبش أكثر، زايد باش تعاودها. par contre إذا كان تعرف روحك تنجم تحسن، حتى عندك juste chance باش تحسن، مش بالضرورة معناها، mais إذا كان يجيك ساهل تنجم تجيب أحسن، donc أكيد تعاودها ال matière هذيا. donc au cas par cas الحاجات اللي بين 8 و 12 surtout، انت تعرف ال niveau نتاعك وتعرف روحك تنجم تقدم فيها ولا لا، على حسب بالطبيعة les compétences نتاعك، ال révision نتاعك، وانت وسط العام تجيب ما خير ولا ما تجيبش ما خير. ديما نقول العربية ذيك cas exceptionnel وحدها، راهو تحب تعاودها عاودها في كل الحالات، على خاطر ما طيحكش. تحب ما تعاودهاش bien sûr، معناها انت جبت فيها 15 ولا جبت فيها 14 ولا 17 ولا اللي هو، وما عينكش باش تعاودها وتحب تربح وقتك في حاجة أخرى، bien sûr مش لازم تعاودها معناها. mais إذا أنت ça va عندك الوقت وتحب تمشي تعدي عربية، امشي عداها وماك خسر حتى شيء، حتى إذا كان ماكش مريفزها معناها. هذه آخر cas. هنا عندنا matière principale ça va 8.5، مش خايب مش طايح برشا، وعندنا deux matières طايحين. هنا الثلاثة هذيك تتعاود في كل الحالات كما قلت، تحت ال5 ولا تحت ال4 ما فيش كلام، لازم نعاودها. بالنسبة لل bac maths، اللي هما عندهم maths و physique وكهو، ال coefficient تاعهم باهي، راهو sciences زادا إذا كانوا تحت 3 تعاود، والعربية إذا كانت تحت 3 تعاودها، وال français وال anglais، أي matière تنجم تعاودها وهي note ها طايح à ce point، راهو تعاودها. بالنسبة للآخرين زوز 8.5 و5.75، كما قلت بكري 5.75 de préférence تتعاود، mais إذا كان تعرفوا ال maximum نتاعك زايد باش تعاودها، إلا إذا تحب تربح أكثر des chances. mais أني عندي trois matières principales منهم زوز طايحين وواحدة ça va، نجم نركز على الزوز الآخرين أكا هو باش نحاول نعطي chance لروحي اني نجيب note احسن، واللي note ي فيها déjà يعني خير من المتوقع، زايد باش نعاود، على خاطر اكيد révision تاعها تشد لي وقت على حساب ال matière ات الاخرين اللي عندي. بالنسبة لل français وال anglais وال arabe 9 9 8، اعداد محترمه، mais اذا كان فما حاجة اولى عشان نعاودها راهي العربيه. وبالنسبة لل français وال anglais كما قلت اني وال niveau نتاعي، نحب نقول راهو العباد اللي تحب تعاود كل شيء راهو ميسالش، تنجم تعاود كل شيء باش تربح انت ال chance نتاع انك تنجح le maximum، خاطر وين تعاود اكثر وين تنجم تقدم اكثر. Mais كما قلت اذا كانش تخمم في score، راهو les matières principales تنجم اذا كانت توخر فيها تطيح لك في ال score. هذاك علاش ديما نقول انك تقرر انه ما تعديش matière، راهو انت عارف اللي ال note هذاك ما عادش تنجم تجيبه مرة اخرى. معناها اني طول عمري ما نجيبش فوق ال5 في ال maths وجبت 8.5 في ال principale، زعما في ال contrôle نجيب اكثر؟ probable هي الحكايه، اما قداش ال probabilité وقداش تاكل لي وقت révision هذه في ال contrôle على حساب les deux matières principales الاخرين ولا ال matière principale الاخرى. هذا هو اختيار ال matière ات في révision. نتصور c'est bon، فماش حاجة اخرى كبيرة في اختيار les matières. Sinon نحب نزيد ناكد اللي راهو ال contrôle ينجم يجي اسهل من ال principale كيما ينجم يجي كيما ال principale، mais ال bac ما جاتش ساهله برشا، surtout bac sciences، bac éco، bac lettres، ينجموا يسهلوا في ال principal في ال contrôle désolé، والا يدزوا في ال correction. donc انت رد بالك تمشي بعقلية انه اني ما نجمش نجيب note، بالعكس راهو معناها ما تنجمش تتوقع ال correction كيفاش تمشي، حتى اذا كان عديت examen نتاعك c'est bon، ما تنجمش تعرف كيفاش يصلحوا، تنجم ال note ات تتفاجئ بهم باهين برشا وتنجم تكون خايبين برشا. donc لازم تعمل اللي عليك. كما قلت في révision ما تحقر حتى شيء، على خاطر اذا كان حاجة تقمر عليها راهي تجيك، هذه معناها متفاهمين فيها الناس، كل حاجة قمرت عليها حتى عندها 20 عام ما طاحتش في الباك راهي تطيح لك اذا كان انت ما قريتهاش. mais فما حاجات اكيد ما نجموش نطفيهم في ال contrôle، كيما l'immunité في ال bac sciences، كيما دروس ال maths الكل ما نجم نقمر بحتى حاجه. شو اخر؟ فما حاجات معروفه، تاريخ وجغرافيا بالنسبة لل bac éco، ما تقمرش درس على حساب درس، تنجم اكيد درس ال principal اقل probabilité باش يطيح، mais في كل حالات عندك اكثر من chance في الموضوع باش تختار. donc. Donc au moins ما تقمرش على اكثر من درس، au moins طيح درس واحد مش اكثر. شنو اخر؟ نتصور هذا هو. اذا كان فما اي سؤال والا اي حاجة تحبوا نحكي فيها والا نفسرها ولا كيفاش تصير، قولوا لي. اذا كان فما مشكل في les matières هذوما اللي نجموا يتعاودوا، surtout français، anglais، عربي، عنده اي واحد سؤال عليهم يسالني في les commentaires. بالنسبة les matières principales، physique، sciences، maths، تاريخ وجغرافيا، شنو اخر؟ Bon، l'info بالنسبة لل bac sciences، ال bac maths ما عادش تعاود. Bac technique، physique، maths كيف كيف. فما اي question خليولي في les commentaires، avec plaisir. تو نقعد نص على الفيديو، اي commentaire يوصلني نجاوب عليه بالفيسع. وان شاء الله ربي معاكم، قدرة ربي الناس الكل ناجحة، وبقدرة ربي ال contrôle تجي اسهل من ال principale.